بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم وحلقة جديدة من قناة احترف اكسل مع ممدوح. النهارده يا جماعة بنكمل موضوعنا مع وات اف اناليسيس، وكنا اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن خاصية سيناريو مانجر، وازاي الخاصية دي بتقدم لك اكتر من سيناريو او اكتر من اختيار، بتختار اللي يناسبك او اللي يحقق الهدف، الاختيار اللي يحقق هدفك او تحقيق الهدف بتاعك في المشروع اللي انت بتعمله. النهارده بنتكلم عن الخاصيه التانية وهي خاصيه جول سيك. الخاصيه دي بتعمل ايه؟ تعالوا مع بعض نشوف المثال اللي معانا. لو انا بفرض عندي محل او عندي مصنع او مخزن او اي حاجه فيها كميه وحدات، وفي سعر الوحده، و عندي المبيعات. بفرض ان انا لو بعت الكميه اللي هي خمسين وحده بسعر 290 جنيه، عاملين المبيعات 14500، وتكلفه الوحده او الوحده مكلفاني 110 جنيه في الكميه اللي هي ال50، فتكلفه المبيعات 5500، وبالتالي صافي الايراد عندي ب 9000 جنيه. طيب انا بفرض دلوقتي ان انا بحسب حسبتي كده، واقعد اقول انا عايز ازود الايراد بتاعي او ازود صافي الربح بتاعي واخليه يرفع شويه عن 9000، فاخليه مثلا 10000 جنيه. فبالتالي انا بقول انا هخليه ب10000، فانا هزود سعر الوحده، فهخليها مثلا، هقعد اجرب كده اقول مثلا لو خليتها 295 عامله 9 250. طب لو خليتها 295، انا خليتها 200 300 هتعمل 9500، فهقعد اجرب. تمام. فالخاصيه بتاعت جول سيك وفرت عليا الكلام ده كله، وهي بتقول لي انت حط يعني حدد هدفك وانا اغير لك المعيار، او اغير لك او حدد الهدف وانا اوصلك ليه. ازاي الكلام ده؟ لو جيت على وات اف اناليسيس كده ورحت عامل جول سيك، وهلاقيه بيقول لي انت عايز تظبط او تظبط انهي خليه. فانا عايز اظبط الخليه اللي فيها صافي الايراد. بيقول لي انت عايز تحوله لكام؟ فانا بقول له انا عايز احقق ايراد 10000 جنيه. طيب من خلال ايه؟ انا هقول له والله انا عايز ازود سعر الوحده، بس انا مش عارف سعر الوحده كام، فانت ظبطها لي او غير لي سعر الوحده بحيث ان انا احقق هدف او احقق الهدف بتاعي اللي هو صافي الايراد لل10000 جنيه. فهحدد له الخليه دي وهقول له اوكي. فقال لي ايه؟ قال لي يا باشا عشان انت تحقق ال10000 جنيه دول لازم تبيع سعر الوحده ب310، وهقول له اوكي. تمام. طب بفرض ان انا عايز اقلل سعر التكلفه، يعني اقلل سعر التكلفه واخلي دي 10000، او اخلي دي مثلا صافي الايراد بتاعي يبقى مثلا 10.5 مثلا. ومن خلال بقى ان انا اشوف تكلفة الوحدة، يعني اخليها 10.5 واخلي تكلفة الوحدة طبعا تقل شوية. فهاجي هنا واعمل وات اف اناليسيس جول سيك، وهاجي اقول له 10500 من خلال الخلية دي، وهدوس له اوكي. فقال لي عشان تحقق 10500، تمام، يبقى تكلفة الوحدة تقلل تكلفة الوحدة ل100 جنيه طالما مش هتيجي جنب ناحية سعر الوحدة. تمام. يبقى انت عشان تحقق ال10500 لازم يبقى سعر الوحدة 310 وتكلفة الوحدة 100 جنيه. ده كان موضوع حلقتنا النهاردة، ويا رب يكون الفيديو عجبكم. وفضلا وليس امرا، ما تنسوش دعم القناة بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسوش اللايك والشير. وشكرا جزيلا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.